عقلتي بنتي كانت خدامه في المقبره. Je me rappelle. فاطمه اختي، فاطمه اختي، هي غتجي. Ils vont me descendre ou quoi? ودابا اليوم قالت ça fait 2 semaines qu'elle se sent pas bien، ça fait deux allez كيضرها الكتف ديالها، كيضرها ظهرها ديال الكرشه، واليوم باش كتقيد الدم هذه. يعني لا، راه كتقيد الدم من اللي جات، راه هي ما كتبغيش تهضر. واش كيحساب لك؟ يلاه بدات كتقيد الدم، راه هي من اللي جات بدات كتقيد. و la diarrhée، la diarrhée، la diarrhée. ودابا هي حاشاكم، دابا هي غادا جايه، دابا هي دابا مشات دير عطيت حاشاكم السطر، ما كتقدرش تجلس. D'abord, la دنيا. Oui، c'est la عندها gastro-intestinal، الا كانت كتنفيكسي ال vomi de sang، هذه حاجه صعيبه. هذه الحاجه الاولى. اسمح لي، انا راني نحس والله العظيم، mais خصها تمشي عند الدكتور ولا l'hôpital. قطعتك سي لطيف، en fait هي راه كانت كدير الانسولين، ومن مور l'opération قال لها السي فلان، قال لها حبسي الانسولين، ما بقاش تدقي، صافي t'as pas besoin، لانك كتقطعي الماكله وغتقطعي، donc ما بقاش كتدق. عندها l'appareil، comment mesurer؟ عندها لا l'appareil لا والو، ما مشات شافت طبيب، ما مشات شافت spécialiste. عندها لا فيتامينات لا والو والو، شي حاجه ما كتاكل، الماكله ما كاينش والو. deux choses خصها. شكون هي هاد البنت اللي واش هذه اللي كتهضر؟ اجي، هيا شي ما كتجي حاشاكم هذيك الصريصره وصافي راه. المهم خاصها تمشي لعند الطبيب، غتعمل واحد. اللي ما فهمتهم اللي كانوا في هاي جات، ما تطولش، هاي كتعرق بعد، كتعرق، شوف. انا عندها 24 25 عام. 25. بسم الله الرحمن. Bon، خاصها تمشي تشوف الدنيا، خاصها تمشي تشوف الطبيب، خاصها تمشي تعمل scanner abdomino-pelvien. بغيت نكتبها لك، هذاك هو اللي عملت لاله اليقيني، هذيك سميتها اليقيني، لاله سلمى الله يرحمها مسكينه. خاصها تعمل هذا السكانير وتعطي le sang ديالها باش يقلبوا لها في le sang ديالها، يقلبوا شنو عندها. وما تضيعش الوقت، ما تضيعش الوقت على حسب. نشوفوا déjà غدا، اليوم يصبح الصباح ان شاء الله، نشوفوا le plus vite possible ce qu'on peut faire بعدا، si on peut voir بعدا un médecin qui peut la recevoir، نشوف بعدا غير شنو عندها، و déjà pour commencer une prise de sang، يديروا لها التحاليل. التحاليل هما. عرفتي علاش؟ بيني وبينك السي لطيف، السيده ما عرفاش حتى شنو دايره هي، قالوا التكميم، بالحق هي ما عرفاش شنو دار ليها، on sait jamais دار لها حاجه اخرى ولا. السلام عليكم. اهلا، شكون مسلف؟ اهلا سي كوب، اسمح لي. مزيان، كلشي مزيان. لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ الحمد لله. اش نقول لك، الطب دابا les cliniques ماشي مفتوحين دابا نصيفطوها. خصها تمشي غير تعمل d'abord ce qui est important. نهضر معاك الشاهد. اللي هي important هي تعمل السكانير، لان السكانير غيبين لها هذيك لاله سلمى، الا كنا عارفين انها تعمل السكانير، كان فيها واحد l'aspect post-opératoire ديال ال sleeve gastrectomie، كان عندها هذا مشكل، كان عندها l'aspect. هي دابا كتعكر، شوف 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 كي كتولي دير. اه سي لطيف، راه كاين الطبيب مفتوح دابا، ديروها دابا الطبيب، ما خاسرين والو. لا، ما خصها laboratoire، خصها بلاصه فين غيحيدوا لها الدم ويعبروا ويشوفوا لها كل شيء. D'abord يشوف الطبيب باش يعطيها الورقه باش دير. Voilà، ما يمكنش غير تجي ودابا شنو بغيت نسول الشيخه، ما عرفتش شنو سميتك، ان شاء الله تكوني على خير. عرفتي شنو غندير؟ تسناوني، غنعيط ليسرا مود وانا معكم دقيقه. البنيته يا مسكينه، الله يحسن. ارجو. مشكلة كولدو، راك شتي الحالة ديالها. الله يا الله. دابا ما عرفت، نقدروا يكون هاد السيده قال لك وصلت لحد في الليل، منين عملت العمليات ردها فحالها. العملية راه غادي رجعات. لا، دابا هادشي après c'est comme. درتي العمليه، شحال باش بديتي تردي الدم؟ شحال ديال الوقت؟ راه شي شهر بحال هكا. عاد بديتي تردي الدم؟ ماشي تجيتي؟ لا، ماشي شاجي. كيفاش كدير تردي؟ واخا ما كناكلش كارو. كتردي لك الدم كبد ولا هاد الماء في الماء مع الدم مكبب. كولدو، peut-être elle a un problème de foie. شرح لي دوك الدكتور باش يفهم. عندها غيكون عندها inflammation كتوقع لها après هذيك l'inflammation ديال l'estomac، تيكون بحال l'extérieur ديال l'estomac، داك اللي داير على l'estomac، كيكون فيها inflammation، داك هو اللي كي ça cause de vomir de sang، mais هذاك après. دابا المشكل، نسولك سؤال اختي، شنو سميتك ياكي؟ انا سميتي فاطمه الزهراء. لا لا، فاطمه الزهراء، واش اشنو هو la douleur؟ كتهضري français انت؟ لا، ما كنعرفش، انا ما عرفتش. أنا دابا أنت داوي. لا، عمليه. هضر معاه عافاك بالعربيه، داكشي اللي قلتي دابا بالفرنسي ولا بالعربيه، الله يجازيك بخير. انا نهضر معاك بالعربيه. دابا واش كاين داك الضر كتضري من عنقك ونازل؟ راه كيشدني من هنا بحال كيبغي يرقد عليا. الله عليك. ودخلني من الوسط. Voilà، ويدك تتحسي بيدك مزيانه وحده؟ اه، كتبغي تنمل عليه من هناك. الحق شمن يد، شمال اليمين، شمال ولا اليمين؟ اه. شمال اليسرى ولا اليمنيه؟ اليسرى. ساعات مقوده سي عبد الله. هذا هو اللي باش بدا لاله سلمى. واش رجليك ça va لاله فاطمة زهراء؟ اه. مقود هذا راه كيعمل السيراتير. هذا ديك. راه ما كتشرب لا فيتامين لا والو. العلامات السيراتير. غير نكمل معاه، غير سؤال واحد، الله يحفظك. اي دقيقه وشكون هادو من العلامات ديال ديك القلب، السكتة القلبيه، تجيكم من الاخر هذا درسنا. واخا، donc ملي كيجيك، واش رجليك كيفاش كتحسي برجليك؟ Normal ولا كتحسي بالعيا؟ كتعيا لي هذاك، عرفتي، كنت كنطلق ال live بزاف ونطيب فيه، ما بقيتش عندي ديك الجهد اللي كان عندي قبل. واش كيجيوك حاشاك ال diarrhée؟ سمحي لي الا سولتك. اه، كيجيوني دابا فيا. شكون اللي يقدر يكتب شي حاجه؟ نقول لكم كتب عندك. كتعرفي تكتبي؟ اه، كنعرف نكتب. OK، شكون اللي يقدر يكتب؟ انا مع طافي الضوء، شكون اللي يقدر يكتب هنايا وتنقلها هي تكتبها باش تسول الطبيب ملي تمشي؟ كتب لي غير انا، وانا غنبقى في التواصل معاها ملي غتمشي عند الطبيب. انا غنشوف دابا يسرا. اه، صيفط لي هذيك البنت في واتساب. On t'entend plus, c'est la tête. Pardon, pardon. هذا بلاتي، حيت كنكتب peripheral neuropathy. OK، انا غادي نصيفطها، غادي تبان لكم. شي واحد يوقفها عافاك باش تكتبها. Non, ما نقدروش.